والله انا نعرف اللي la concurrence هي qui crée معناها la qualité. اذا كان فما مشاكل، il vaut mieux نفضوهم، ما نخليوش que ça traîne ومن بعد تولي امور كبيرة ياسر، معناها تخرج عن نطاق المعقول كما يقولوها، فهمت؟ Sinon عائلات وراها يخدموا، نتصور ça sera grave، معناها les conséquences ils sont pas هكا حاجة facile à traiter. من بعد شو قداش من عائلة تخدم، شوف les engagements اللي عندهم، شوف صغارهم، شوف برشا يمرضوا، واحنا surtout توا في معناها conjoncture نتاع كوفيد و économiquement ماناش مريقلين حتى طرف، donc c'est malheureux. معناها انا حبيت لو كان يخليوها تخدم والعائلات تسترزق على روحها. هكا الاقصاء هذايا directement ما يعجبنيش، surtout تتعلق الحكاية بعائلات، فهمت؟ ما نحبش نحكيك على مشاكلي personnelles، mais ça va de soi، كيما الاقصاء ديما ال carton rouge في ماتش تخسر، خلي قناة كاملة وعائلات. والله نحن نقولوا ان شاء الله ترجع، خاطر حنبعل بيعتها راهي قديمة في القنوات الكل وبرامج فيها باهيه وواحد كذا. ان شاء الله نحن نقولوا ان شاء الله ترجع في اسرع وقت. انا déjà مانيش فاهم علاش سكروها. معناتها احنا هي الحقيقة باهيه، معناتها احنا ماذا بينا ترجع، ماذا بينا تقعد تخدم، ماذا بينا تعمل الدنيا كلها. احنا ان شاء الله يشوفوا ال problème ويرجعوها كما كانت تخدم. والله واحد يتاسف كي يشوف هكا منبر اعلامي يتسكر. ما كنا توانسة ومستانسنا، حنبعل دخلت في تقاليدنا تبقينا. انا ما نكذبش عليك، نحبش ندخل في الامور القضائية والادارية ولا القانونيه. نطلبوا من السلطات تحل المشكل. توا كل المؤسسات الكل في ازمه، نشوفوا في الكورة في ازمه، كل شيء في ازمه، donc نحاولوا نقفوا مع بعضنا شويه، تتعدى الامور ومن بعد يا خويا اللي عنده حساب نجموا نقفوا معاه. Après tout حنبعل من القنوات اللي عائلية ثقافية تربويه، ما ريناش فيها الخايب. انا واحد من الناس، بالرغم راني ما نتفرجش ياسر في القنوات التونسيه، اما ديما تواتيني حنبعل.